بدي ورجيكم نحن وين. نحن ببوغاتي جايين نشوف هي السيارة. حنفوت بعد شوي على المعرض نتفرج عليها عن قريب. شباب شوفوا لي هالمنظر، بوغاتي سينتوديتشي محرك V16، سعة 8 لتر، قوة 1100 حصان. شوفوا لي هالجنط العالمي، قرب عليه شوي، شي ولا أحلى سيارة صاروخ. طبعا السيارة مفيمة فيمية بالكامل، لأن السيارة إصدار جديد ولسه ما انعرضت بالأسواق، يعني جاية قريبا، فممنوع أن نصور داخلها. كان بدي أشوفكم الداخل وأورجيكم الداخل. شوفوا لي هالمنظر، شي ولا أحلى. أنا تصوير على السريع يعني، بس فيديو على السريع. شوفوا لي هاي الحركة اللي هون، هاي سيارة تجنن بكل معنى الكلمة. هون مكان المحرك. وهي كانت بوغاتي. بس شوفوا هاي اللي هون ال exhaust. شباب هاي السيارة موجود منها فقط 10 قطع، يعني من هاي السيارة ما في غير 10، ال10 كلهم مبيوعين. فهذا الموديل يعني موجود حصري، بس حصري. السيارة رخيصة جدا، سعرها 8 مليون بس، 8 مليون اورو. طبعا بيجي عليها كمان ضرائب، فبيختلف شوي السعر بزيد. بس يعني سيارة هاي بسموها بالألماني Sondermodell، يعني هاي السيارة حصرية فقط لأشخاص معينين، وال10 قطع منها انباعت مباشرة، يعني لسه ما نزلت على السوق انباعت. متخيلين انتو؟ بس يعني هيك سيارة تستاهل. انتو بس شوفوا شكل الضوء كيف عامل، عن جد من جد يعني ما بعرف، سيارة كثير حلوة بتجنن.